متابعينا وفياء، مرحبا بكم في محلات جلال الديكور. امي الحبيبه، خالتي العزيزه، خالتي مدام، جدتي الحنونه، عمري اناقه. فيديو تاع اليوم يكون فيديو في عالم الديكور شاركوكم به. تبعوا معايا مليح يا مازال نشوفوا اشياء وفرناها جديده. نبداو على بركة الله بهذه الاناقة اللي قدامنا. كما راكي تشوفي هذا chape، الله يبارك ما شاء الله، به بالغطاء تاعو زجاجي يجي transparent، حاجة مليحة وجديده. هذا السعر تاعو 75,000. هاوليك يصلح cadeau، يصلح اللي كنتي تقلشي به. هذا 75. عندنا موديل كيما هذا ثاني جبناه جديد فلامينغو، هاوليك يجي زجاجي منا بالغطاء، يتغلق يتزير، هذا filetage. هذا السعر تاعو 65. هذا يدير 65,000، حاجة مليحة وظريفة. نزيدو نروحو نشوفو أشياء زجاجية أخرى وفرناها جديدة. من بين الأشياء الزجاجية اللي وفرناها هذا الكيسان اللي راكم تشوفوا فيه، الله يبارك بالكاع. نبداو بهذا الموديل، هاوليك حاجة جديدة متحوفه، الله يبارك ما شاء الله. اللي يحتاج quantité راهي متوفره، surtout des salles مثل اللي يخدموا الديكور هذوك بكل راه يساعدكم. هذا هاوليك هذا السعر تاعو 20,000. كاين motif، كاين هذا الثاني رقم 2، motif الثانية 20,000 حتى هو. عندك هذه motif واحدة أخرى 20,000 حتى هو. عندك هذا ال motif 20,000 حتى هي. وعندك هذا ال motif دير 20,000. هايديك كاينة motif زوج ثلاثة أربعة خمسة، خمسة تاني motif كامل ب20,000. خيري اللي يعجبك. زيادة إلى ذلك عندنا موديلات كيما هذو يديروا 15,000. هاوديك هذا 15,000. عندك هذا يدير 20,000 موديل هذا. ها عندك هذا هاوليك هذا يدير 18,000. عندك هذا يدير 15,000. ها كيفاش داير هذا 15,000. عندك هذا يدير 20,000. ها كيفاش داير، يعني كل موديل والسعر تاعو، يعني حاجة مليحة الله يبارك، والشكل تاعو حاجة جديدة. كما كنتو شفتو معايا اشياء زجاجيه. وكاين موديل كيما هذا تشوفوه معنا، هذا 15,000 حتى هو. وكاين الموديل هذا هاوليك، هذا الموديل ثاني جديد، هذا يدير 20,000، الله يبارك ما شاء الله. امي الحبيبة الغاليه، هذا هو بالنسبة للاشياء الزجاجيه. كما كنت شفتي معايا اشياء جد رائعة وجميلة. نقول لك شكرا على حسن المتابعه، انتظرونا بجديد اخر، دمتم في رعاية الله وحفظه.